السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في الفيديوهات اللي كنسجل للناس اللي غيدوزو امتحان فان فورماسيون اللي غيجي في التيو اللي غيجي هاد المرة بيروتيك نظري. اليوم ان شاء الله غنكملوا واحد جوج الاسئله بقاولنا في الفيديو نيميرو 1 وغنشوفوا لي فونكسيون اللي بزاف الناس كيجبروا فيهم مشاكل سورتو لو كان داكشي نظري. ما تنساوش تعملوا ابوني لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم كل جديد وتخليو شي جيم شي كومونتير. وكل ما كان التفاعل بزاف كل ما كنتحمس انا بزاف باش نسجل بزاف ديال الفيديوهات، حيت صراحه هذا كيتطلب مجهود كبير باش تعدل واحد الفيديو. وكيبقى فينا ملي كنشوفوا بزاف ديال لي فيو ما كاينش لي جيم ما كاينش الكومونتير ما كاينش بارطاج. دونك سي دوماج باقي ما وصلناش ديك ليسبري ديال الدول الاخرى في هاد بالنسبه خاصه بالنسبه للشين ديال ايدوكاتيف ديال التعليم. المهم على بركه الله نبداو. دونك بقى لنا كيسيون 15 وكيسيون 16. دونك قال لك هنايا vous devez produire la suite 1 5 9 etc. comment allez vous procéder. دونك كتلاحظوا بان هنا من 1 ل 5 9 13 هنا كنزيدوا باش كنزيدوا باربعه. دونك في الاكسل الطريقه اللي خصنا نعتمدوا هي سهله، كنظن اللي قاري شي حاجه د الاكسل هادو كيكونوا ديك الدروس الاولين. دابا يكون عندك هنا واحد كطابي في لا سيلول 1 باغ اكزومبل 1 هنا طابي 5 خصني نسيليكسيونيهم بجوج. علاش كنسيليكسيونيهم بجوج؟ باش الاورديناتور كيعرف بان من 1 ل 5 زدت 4. ديك الساعه ملي كتقرب لينا وكتجليسي هو اوتوماتيكمون عرف لا ريغل عرف القاعده يبقى يزيد باربعه. دابا زاد 4 عطاني 9 4 زايده 13 هو ماشي يعني يبقى يمشي لنا بايش باربعه. يعني شنو كنعمل؟ كنطابي 1 وكطابي 5 غنسيليكسيونيهم بجوج وكنجي لهنا وكنجليسي. دونك دابا حنا نشوفوا لا ريبونس اللي صحيحه هنايا. Je tape les valeurs. Donc, des tariqa très là. Je tape 1 et 5. Je sélectionne les deux valeurs et je recopie via la pointe de recopie. Je tape 1 et 5. Je sélectionne les deux valeurs et je recopie via le poignet de sélection. Donc, chez la correction, il y a numéro 2. C'est bon? Il y a صافي. دابا نمشيو آخر كيسيون. قال لك هنايا لا فورمول تساوي صوم افتح القوس 50 تقسيم 2 تقسيم 5 شد القوس غونفوا لا فالور. دابا الاكسل ملي غيشوف هاد لا فونكسيون هادي شنو يعمل هو اول حاجه؟ حيت ما كايناش شي بلاش شي سيليكسيون ولا شي حاجه. اول حاجه يعمل هاد لوبيراسيون اللي كاينه لداخل، يعني يقسم 50 تقسيم 2 هي 25 25 تقسيم 5 هي 5 الصوند 5 شحال هي الصوند 5 الصوند 5 هي 5 حيت ما عندوش شي حاجه غيجمعها. يعني شنو يعمل هنايا؟ renvoie la valeur 5. Ça donc vérifier. Donc هذه هي لا كوريكسيون ديال هاد كيسيون هذا. دونك ديك الساعه باغي نخدموا لي سيري اخرين. دابا شنو غنحاولوا نشوفوا اليوم الهدف هاد الفيديو هذا وغنشوفوا لي فونكسيون ديال اللي كنحسبوا بهم التوتال. صافي. دونك هاد التمرين هذا غنخدموا معكم ان شاء الله. ها هما كاين هنا الشرح وديك الشيء. وهذا غنعطيه لكم اكزرسيس. المهم اللي بغى يتفاعل معايا اللي بغى يخدم اللي بغى، المهم ها هو انا يكون هذا اكزرسيس غتخرجوه اللي بغى يخرجو وغتخليوه لي في الكومونتير ولا تصيفطوه لي في الجيميل اللي بغى. المهم انا مستعد نشوفو واخا يكونوا 100 هادي نشوفهم باذن الله. دونك باش كنكالكوليو التوتال كاين ثلاثه لي فونكسيون برينسيبال اللي كيتستعملوا بزاف. كاينه فونكسيون سوم، كاينه فونكسيون سوم سي، كاينه فونكسيون سوم سي اونصومبل. دابا هادو اذا جمعتي شي نهار التوتال يعني باش نحسبوا المجموع كنستعملوا هاد لي فونكسيون. شنو هي لا ديفيرونس بيناتهم؟ لا فونكسيون سوم كنستعملوها ملي كيكون عندنا تا كونديسيون. حنا غنشوفوها دابا في التي بي. لا فونكسيون سوم سي كنستعملوها اذا كان عندنا كونديسيون واحده با بلوس، يعني عندك شرط واحد فقط. لا فونكسيون سوم سي اونصومبل اسموها انا او ان اس اونصومبل، يعني عندي مجموعه الشروطات. فوقاش كنستعملوها ملي كيكون عندنا دو كونديسيون او بلوس، يعني عندنا جوج شروطات فما فوق. سي بون. دونك هادو هو السانتاكس ديال كل فونكسيون. دابا مثلا فونكسيون سوم كتعمل تساوي سوم كنفتحوا القوس كنسيليكسيوني مكان الجمع بلاج دو سوم يعني المكان ديال الجمع. حنا نشوفوا دابا داكشي. فونكسيون سوم سي تساوي سوم نقطه سي كتفتح القوس كتبدا مكان الشرط نقطه فاصله شنو هو الشرط ديالك نقطه فاصله فين هو مكان الجمع. دابا باش ما تدوخوش نبداو نخدموا بهاد لي فونكسيون غنشوفوا سوم سي اونص. صافي. دونك دابا هنا عندنا تي بي.
دابا هادو مثلا عندنا هنايا لي موا الشهوره، هنا عندنا السيرفيس، هنا عندنا الديتاي ديالو. مثلا هذا السيرفيس فونت ريباراسيون، شنو كان؟ واش الفونت ولا الريباراسيون؟ هنا كانت الفونت، وهنا شحال ربحوا د الفلوس. صافي كل سيرفيس شحال ربحنا في الفلوس. صافي دونك دابا كيسيون نيميرو 1 قال لك هنا قراو السؤال. شوف هنا هذا بان هنا قال لك مونطون غانيي توتال. شنو معنى مونطون غانيي توتال؟ يعني انا خصني نجمع هادو كاملين. واش عندي شي شرط؟ لا ما عنديش شي شرط. دونك شنو فونكسيون غنستعمل فونكسيون دو سوم. شنو هي القاعده ديالها؟ كتسمى تساوي سوم، كتفتح القوس والبلاج دو سوم. عاقلين في الفيديو الاولي كنت كنقول لكم شنو هذه خانه واحده شنو كتسمى في الاكسل اللي ترجع لنا خانه واحده. دابا هذه خانه كتسمى سيلول، ولكن ملي كنقول بلاج يعني بلاج اونسومبل دو سيلول، مجموعه ديال لي سيلول، اما هيدا اما هيدا، هذه كتسمى بلاج. صافي يعني ملي نقول لك بلاج دو سوم يعني كيكون سيلول واحده ولا بزاف. صافي دونك نرجعوا لهنا. دابا شنو عندي هنايا؟ قلنا انا عندي مونطون غانيي توتال. دونك شنو غنعمل تساوي، غنعمل الصوم، غنفتح القوس. صافي دابا خصك تجمع مونطون غانيي توتال. دونك هذا هو البلاج ديالو. دابا انا ما كنشرحش براتيك، كنشرح نظري، ما براتيك غنمشيو غنسيليكسيوني. شنو كتعمل؟ بما ان انت غتجمع هذه كامله كتشوف الخانه الاوليه فين موجوده. دونك عندك هنا او 3، دونك غتكتب هنايا او 3. وشنو هي الخانه الاخريه؟ الخانه الاخريه هي او 14. دونك نعمل هنا دو بوان وهنا نعمل او 14. صافي ديك الساعه كنشد القوس. صافي عاش منا او 3 او 14. او 3 هي الاولى، او 14 هي الاخريه. عاش منا دو بوان، دو بوان كتعني من الى. صافي دابا اذا كليكيت على اونطري دابا عطاني المجموع ديالي. سي بون. دونك باش نخليها لكم هنايا قلت لكم الفيديو الاولى غنجي قبل منا وغنزيد واحد ابوستروف ديك الساعه كتبقى هيدا باش اللي بغى يشوف ديك الساعه كوريكت. دابا نشوفوا السؤال الثاني. السؤال الثاني قال لك هنايا montant gagné total de mois janvier. montant gagné total de mois janvier. دابا شنو خصنا نجمعوا مني هنا غير اللي هما هنا جونفي. طبعا هما جاو مورا بعضهم حيت دابا التي بي كنشرح وصافي، ما يمكن يكون هادشي مرون لشي قاعده اخر شي طابلو اخر. دونك بما ان عندي هنايا عندي اون كونديسيون، عندي كونديسيون. وشحال عندي لي كونديسيون؟ عندي واحده، يعني هو خصو يجمع مني هنا اللي هما جونفي. يعني انا شرط واحد. شنو فونكسيون غنستعملو صوم سي. دونك شنو غنجي لنا هنا؟ غنعمل لنا تساوي، غنعمل هنايا صوم سي، ها هي غنفتح القوس. اول حاجه عندها بلاج دو كريتير، يعني بلاج دو الشرط. شنو هو الشرط ديالنا؟ عندنا هو جونفي. فين هو الشرط؟ مكان الشرط ديالو هو هذا. يعني غنسيليكسيوني في البراتيك كنسيليكسيوني هاد لابلاج كامله، ولكن بما ان حنا كنبريباريو النظري دونك شنو غيكون عندنا؟ بلاج يعني شنو عندنا؟ فين عندنا هنايا جونفي الاوليه بي 3، فين كاينه اخر وحده بي 14. دونك شنو نعمل هنايا؟ بي 3 دو بوان بي 14. سي بون. دونك دابا حنا شنو عملنا هنايا؟ عملنا بلاج دو كريتير. موراها شنو خصني نعمل؟ خصني نعمل نقطه فاصله ونعمل كريتير ديالي. دونك شنو غنجي لهنا؟ غنعمل نقطه فاصله كريتير. شنو هو الكريتير ديالي؟ هو يكون جونفي. غنجي كنعمل كيومي، دائما الشرط كنعملو ما بين كيومي. غنكتب هنايا جونفي وغنشد كيومي. دائما الشرط اونتر كيومي، دائما خصك جونفي تكتبها كيما عندك هنا مكتوبه فوتوكوبي، ولكن ماجيسكول مينيسكول ماشي مشكل. دابا نقطه فاصله شنو خصني انا هنايا؟ خصني بلاج دو سوم. شنو حنا خصنا نجمعو؟ حنا خصنا نجمعو المونطون. دونك غنسيليكسيوني المونطون كامل، هذه في البراتيك. ولكن بما ان حنا كنخدمو التيوري دونك شنو كنعملو؟ هذا اول وحده كاينه هي او 3 دو بوان اخر وحده او 14. صافي غنشد القوس، غنكليكي على اونطري. صافي اذا بغيتو تاكدوا مع بعض، اذا بغينا نتاكدوا مع بعضنا اجي نعملوا هنا الحساب ونشوف. شوف انا في هذا الموطع صافي انا فوقي هنا تساوي هذه جونفي دونك جمعه زائد هذه جونفي، هاي هنا جونفي، هذه جمعه زائد هذه جونفي جمعه زائد هذه جونفي، هذه لا هذه فيفري. دونك اذا كليكينا على اونطري هاي نفس النتيجه اللي جاتنا هنا. صافي دونك انا كنعاود كنعملو تساوي صوم نقطة سي، كنفتح القوس. أول حاجة بلاج دو كريتير يعني المكان اللي عندنا فيه الشرط، بما أن عندنا هنا جونفي يعني هذا كامل. دونك كنمت بي 3 دو بوان بي 14. موراها كنعملو نقطة فاصلة، كنعملو الكريتير ديالنا ما بين كيومي. كريتير هو جونفي كتكتبها كيما هي.
نقطة فاصلة هنا خصنا بلاج دو سوم، تينا شنو خصك تجمع مونطون غانيي توتال، دونك بلاج دو سوم هو هذا، دونك عملنا او 3 2 بوان او 14. يعني باش نزيدو نفهمو نعدلو هادي مونطون غانيي توتال دو موا دو فيفريي. دونك تقريبا بحال شحال عندنا الشروطات هنايا، عندنا جوج ديال لي كونديسيون. دونك بما ان عندنا دو كونديسيون، دونك شنو نو عندنا واحد كونديسيون هو موا دو فيفريي. دونك شنو فونكسيون نستعملو فونكسيون سوم سي، حيت هي اللي كيكون عندنا فيها كونديسيون واحد. باش نعدلوها مع بعض نعاود، هي تقريبا بحال كنعاودو صافي. تساوي عندنا من هنايا سوم سي، سوم نقطة سي، كنفتح القوس. أول حاجة بلاج دو كريتير فيفريي، فين هو مكان الشرط؟ مكان الشرط هو هذا، أول وحدة هي بي 3، آخر وحدة هي بي 14. دونك عندنا من هنا بي 3 دو بوان بي 14، واخا نكتب مينيسكول ماشي مشكل. دابا سالينا بلاج دو كريتير مكان الشرط، دابا كنعمل نقطة فاصلة. دابا خصني نكتب الشرط ما بين كيومي، نكتب فيفريي بلاكسون ديالها، ها فيفريي كيما مكتوبة صافي، هاي شوت كيومي نقطة فاصلة مكان الجمع، تينا خصك تجمع مونطون غانيي توتال، يعني كتجمع هذا كامل ياك. ولكن حنا بما اننا كنخدموا النظري كنعاودكم نفس الشرح باش تفهموا. دونك عندنا الاوليه هي او 3 والاخريه هي او 14. دونك او 3 2 بوان او 14، كنشوط القوس اونطري سي بون. هاي نخليها لكم هنايا، كنجي قبل منها كنعمل واحد ابوستروف صافي. دونك مش هادو صافي ساهلين، مش نعدلهمش، نعدل لكم غير باش الفيديو ما يجيش طويل. اجي نشوفوا هادي montant gagné total de vente réparation. montant gagné total de vente réparation، يعني انا خصني نجمع من هنا اللي هما فونت ريباراسيون، يعني ها هو مكان الشرط، يعني خصو يجمع لي غير لي فونت ريباراسيون. شحال عندي هنا الشروطات؟ عندي شرط واحد خصو يكون فونت ريباراسيون. دونك شنو فونكسيون نستعملو؟ سوم سي. دونك غنجي نعمل تساوي سوم سي، غنفتح القوس ياك. دونك اول حاجه مكان الشرط، مكان الشرط هو فين عندي فونت ريباراسيون. دونك ها هما فين عندي فونت ريباراسيون، فين موجوده اول وحده سي 3، فين موجوده اخر وحده سي 14. دونك شنو غنجي هنا نعمل سي 3 2 بوان سي 14 نقطه فاصله. شنو هو الشرط ديالي؟ دابا خصنا كريتير، الشرط هو فونت ريباراسيون، نفتح كيومي غنكتب فونت ريباراسيون كيما عندي بلاكسون بكلشي ماجيسكول ومينيسكول ماشي مشكل، ونشد كيومي نقطه فاصله. شنو عندي هنايا؟ عندي هنايا خصنا مكان الجمع، دونك مكان الجمع هو هذا. دونك اول وحده او 3 اخر وحده او 14. دونك غنجي نعمل او 3 2 بوان او 14 ونشوط القوس اونطري صافي. دونك باش نخليها لكم انا غنجيو قبل منا ونزيدو ابوستروف سي بون. يعني نزيدو نكملو. هنا عندك مونطون غانيي توتال دو فورماسيون. دونك تقريبا بحال هكا كنعاود هادي باش تفهموا صافي. دونك دابا خصني نجمع مني هنا اللي هما هنا فورماسيون. دونك نفس الشيء عندي شرط واحد. دونك شنو غنعملو؟ سوم سي تساوي سوم سي، فتح القوس. اول حاجه مكان الشرط فورماسيون، فين هو مكان الشرط ديال الفورماسيون؟ هي هنايا، هنا. دونك اول وحده سي 3 اخر وحده سي 14. دونك غنعمل سي 3 2 بوان سي 14 نقطة فاصلة. الشرط دايما ما بين دي كيومي، نفتح كيومي نكتب فورماسيون كيما عندي فوتوكوبي شوت كيومي نقطة فاصلة مكان الجمع هو هاد مونطون غاني توتال. دونك غنعمل هنايا او 3 او 14 صافي. كنشد القوس اونطري باش نخليها لكم ها هي هنايا سي بون. هنا قال لك مثلا التوتال هذا كيساوي ا زائد بي، يعني خصني نجمع هذه وهذه. دونك شنو غنجي هنا نعمل تساوي، خصني نجمع ا فين موجوده هذه موجوده او 18. دونك غنعمل هنا او 18، غنعمل هنا زائد فين موجوده بي او 19، غنعمل هنا او 19 ها او 18 زائد. دابا واش عطاني هيدا؟ حيت هادو عندي هنا ماركيين بحال دي تكست، حيت مثلهم هنا ابوستروف. ها لو زولت هادي غتخدم. هنا علاش ما استعملتش؟ يمكن نستعمل هنا صوم. باش نزول هادي باردون تساوي، حيت ملي خليتكم العلاقات رونا الدنيا. باش نزول هاد ابوستروف حيت خصني ما نسيليكسيونيش حتى من اونطري صافي. تنزولو ابوستروف هنا صافي. دونك دابا عاد تحسبت صافي. دونك اما نعمل هيدا اما كان بامكاني نعمل فونكسيون سون. دابا انا كاينين غير جوج ما عملتيش سون حيت ساهله.
صافي ديك الساعه ترجع لكم لي فونكسيون. يعني لازم نكملوا الشرح ديالنا هنايا. هنا قال لك مونطون غانيي توتال دوطخ موا كو جونفي. شنو فهمتوا من هذا السؤال؟ مونطون غانيي توتال يعني خصو يجمع من هنا من غير جونفي، يعني يجمع فيفريي يجمع مارس، المهم جونفي ما يتجمعوش. شحال من الشروطات هنا؟ شرط واحد، ما عندوش واحد يقول لي جوج، لكن شرط واحد ما يكونش جونفي. دونك شنو فونكسيون غنستعملو؟ سوم سي نفس الشيء تساوي سوم سي افتح القوس مكان الشرط. فين هو مكان الشرط؟ هو هذا، دائما هو هذا، حتى هذا اللي فيه الشهرة. دونك عندنا بي 3 بي 14، دونك بي 3 دو بوان بي 14 نقطة فاصلة. الشرط ديالي هو ما يكونش جونفي، دونك غنفتح كيومي ما يكونش جونفي هي تخالف جونفي. كيفاش كنعملو تخالف في الاكسل؟ اصغر اكبر، دونك تخالف في الاكسل هي اصغر واكبر. دونك كنعملو اصغر اكبر، غنكتبو فيفريي كما مكتوبه عندي تحت، عندي كلافي لونجلي صافي فيفريي ها هي ونشد كيومي. دونك الناس اللي كيخطاو هاد تخالف خصك تعملوها فوسط كيومي، عندكم تعملوها برا نقطة فاصلة. هنا خصنا مكان الجمع، دونك مكان الجمع هو فين عندنا هاد المونطون. دونك الأولية او 3 الاخرية او 14، دونك غنجي هنا من او 3 دو بوان من هنايا او 14 ونشد القوس اونطري. دونك هادو جمع لي من غير جونفي صافي. دونك باش نخليها لكم نزيد واحد ابوستروف. دابا هنا ركزوا معايا مزيان. دابا هنا مونطون غانيي توتال دو فورماسيون موا جونفي. شنو فهمتوا هنايا؟ هنايا خصو يجمع مونطون غانيي توتال، يعني هذا هو المكان الجمع بلاص دو سوم. ولكن شحال ندير لي كونديسيون هنا؟ عندي جوج، خصو يكون فورماسيون او موا دو جونفي، خصو يكون يعني هنايا فورماسيون او جونفي. دونك ملي كيكون عندنا دو كونديسيون او بلوس كنستعملو سوم سي اونصومبل. شنو هي القاعده ديال سوم سي اونصومبل؟ تساوي سوم نقطة سي نقطة اونصومبل كتفتح القوس. أول حاجة كتبدا بالمكان ديال الجمع بلاص دو سوم، ماشي بحال سوم سي. سوم سي كنا كنخليو بلاص دو سوم هي الآخرية المكان ديال الجمع، دابا كنبداو بها بلاص دو سوم. نقطة فاصلة بلاص دو كريتير 1 مكان الشرط الأول، نقطة فاصلة الشرط الأول، موراها نقطة فاصلة مكان الشرط الثاني، نقطة فاصلة الشرط الثاني. إذا كان عندي شرط ثالث نقطة فاصلة مكان الشرط الثالث، نقطة فاصلة الشرط الثالث، حنا ماشيين. دونك في رأيكم علاش نبداو بلاص سوم؟ مش كيتهناو منا، مش موراها كيبقى غير بلاص دو كريتير 1 كريتير 1، بلاص دو كريتير 2 كريتير 2، بلاص دو كريتير 3 كريتير 3، حنا ماشيين. سي بون؟ يلاه اجي ركزوا دابا مزيان. دونك شنو غنجي هنا نعمل؟ تساوي سوم سي اونصومبل. غنفتح القوس. اول حاجه بلاص دو سوم مكان الجمع. شنو غتجمع نتينا؟ مونطون غانيي توتال، يعني هذا هو مكان الجمع. الاوليه هي او 3 الاخريه هي او 14. دونك شنو كنعملو دابا؟ توسل او 3 دو بوان او 14 نقطه فاصله. دابا القاعده شنو كتقول موراها؟ مكان الشرط الاول. الشرط الاول عندك هو فورماسيون. فين هو مكان الشرط الاول؟ هو هذا، يعني سي الاوليه سي 3 الاخريه سي 14. دونك غنجي نعمل سي 3 دو بوان سي 14 نقطة فاصلة. القاعدة كتقول موراها خصك تكتب الشرط. الشرط الأول غنكتبو ما بين كيومي، دونك غنفتح كيومي غنكتب فورماسيون، هذا هو الشرط ديالي. سي بون؟ نقطة فاصلة. الشرط الثاني عندنا هو جونفي. دونك شنو هو مكان؟ دابا خصني نعمل مكان الشرط الثاني. مكان الشرط الثاني هو الشهورة. أول وحدة هي بي 3، آخر وحدة هي بي 14. دونك غنجي نعمل بي 3 دو بوان بي 14 نقطة فاصلة. شنو هو الشرط عندي؟ هو جونفي، ما بين كيومي غنكتب جونفي صافي. غنشدو القوس غنكليكيو على اونطري. سي بون؟ دابا هو جمع لي غير فورماسيون جونفي. إذا بغيتو تأكدو ها هما لي فورماسيون اللي هما جونفي. إذا جمعتي 20000 زائد 30000 هي 50000. أما لي فورماسيون آخرين ما جمعهمش، لي جونفي آخرين ما جمعهمش. سي بون؟ دونك غنخلي لكم الفونكسيون ها هي هنايا، نزيد واحد ابوستروف نكبرو هادي شويه باش تبقى تبان لكم باش تشوفوها من بعد إذا بغيتو. زائد دابا شنو غنعملو؟ هنا عندك مونطون غانيي توتال دو فونت ريباراسيون دو موا دو جونفي صافي. دونك هنا خصنا فونت ريباراسيون او موا دو جونفي. دونك تقريبا بحال عندي هنا جوج شروطات. شنو غنستعمل عاود؟ تساوي سوم سي اونصومبل افتح القوس. اول حاجه مكان الجمع نتينا خصك مونطون غانيي توتال، دونك مكان الجمع هو هذا، يعني او 3 او 14 او 3 دو بوان او 14 نقطة فاصلة. عندي فونت ريباراسيون خصنا أول حاجة مكان الشرط، يعني سي 3 سي 14. غنجي نعمل سي 3 دو بوان سي 14 نقطة فاصلة. خصني نعمل الشرط
الاول كتبناه فونتر ما بين غيومي، عندكم تساو غيومي، ريباراسيون بلاكسون ديالها بكلشي ديالها، نقطه فاصله مكان الشرط الثاني. دابا الشرط الثاني هو جونفي، يعني خصنا نعمل مكان. مكان فين عندنا مكان؟ ها هو بي 3 بي 14. دونك غنجي نعمل بي 3 دو بوان بي 14 نقطه فاصله ما بين غيومي، كنكتب الشرط ديالي جونفي، كنشد القوس اونطري. دونك حنا سالينا. دونك ها هي هنايا ابوستروف، ماشي يبقى لكم هادشي، انا لكم هنا لي زابوستروف. دونك خصكم تكونوا عارفين قواعد، هذه اول حاجه. و كنظن دابا مبقيش عندكم مشكل في ديك لي بلاج وفي لي سيلول. كنتمنى اذا كان عندكم شي مشكل خليوها لي في الكومونتير، والكومونتير عملوها الناس باش كيكتبوا فيه اذا كان عندكم شي مشكل شي حاجه. صافي. دونك حنا سالينا هاد التمرين هذا. ها هما القواعد هادو، فوقاش كنستعملوا صوم، فوقاش كنستعملوا صوم سي، فوقاش كنستعملوا صوم سي اونصوم. صوم عندنا 3 شرط، صوم سي عندنا شرط واحد، صوم سي اونصومبل عندنا 2 3 4 5 6 شروطات فما فوق، يعني 2 من فوق. هادو لي سانتاكس صافي نتسمعوا بلاص صوم يعني مكان الجمع، نتسمعوا بلاص كريتير يعني مكان الشرط. صافي هما لي فونكسيون مكتوبين السانتاكس ديالهم. دونك اللي مطلوب منكم نتوما ان شاء الله هما تعدلوا لي هذا التمرين هذا باذن الله، ولكن نظري ماشي براتيك، يعني تصيفطوا لي شي براتيك، يعني بحال كنت كنخرج دابا عاد. نشرح لكم الموضوع. هادو عندي هنايا طونوبيلات، التيب ديالهم واش ديزل ولا ليسونس، ياك. هنايا شحال كيتسكراو في النهار، يعني دابا مثلا هذه كتسكرا 350 درهم من النهار. هذا عدد الايام تسكرات، شحال تسكرات الايام. دابا انت هنا خصك تخرج مونطو، ما قولوليش نعلم، هي باينه العمليه ولكن فكروا شويش. هنا الكيلومتراج، يعني الطونوبيله شحال ضربت ديال لي كيلومتر. سي بون. دونك هنايا تستعملوا ديك صوم وصوم سي وصوم سي اونصوم. يعني مثلا هنايا توتال دو مونطون غانيي دو تو لي فواتور لوي، يعني خصني نجمع هذا المونطون هذا، مونطون غاني، هذا هو مونطون غاني هنا، هذا المونطون، يعني خصني نجمع هادو كاملين، يعني ما عنديش شي شرط. هنا خصنا توتال دو مونطون غانيي دو فواتور اللي هي اوبل، يعني خصني نجمع من هنا غير اللي هي هنا اوبل، يعني عندي هنا شرط واحد غنستعملو صومسي. صافي حنا ماشي. صافي اللي بغا نصيفطلو التمرين نصيفطولو، واخا ولا خلي لكم ايماج حيت ما اصلا غتخدموه نظري. صافي. يلا اللهم يسر ان شاء الله وبالتوفيق باذن الله. وما تنسوش التفاعل التفاعل التفاعل، وخدموا حتى شي حاجه ما صعيبه، خصكم التمارين تخدموهم بزاف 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 حتى كيستانس من هذا. يلا اللهم يسر وبون كوراج.